لسك حسب في كيساني اللي غي قدو باش ينسى يا ابن اللعيبة يا ابن اللعيبة في البولو في شيكاتي في شيكاتي في شيكاتي مرحبا بكم في كوكب السلطة اوت ايش كنت واخد تقيلة بس شو اعمل اخر الحمد لله اخي شاجي والله انت ليك وحشة كتر الوحشة يقل ما عارف طيب بص يا سيدي بقى النهاردة قول يا سيدي قول جايب لك تراك جديد مفيش فيديو كليب ما تقولش يا سيدي ما تقولش رابر يعتبر جديد حلو تمام مفيش احنا قلنا مفيش فيديو كليب امال في ايه ليه حاجاتك في الحياة بقت بسيطة كده في تراك في تراك انا وعدك انك هتسمع ميوزك حلو حلو سمعته لا امال بتوعدني من لسه نازل دلوقتي حالا والله لسه نازل من ساعه بالظبط بتوعدني بمناسبه ايه الكفر عاجبني يعني وانا التايتل عاجبني طبعا احنا متعودين كل ما كان التايتل صغير كل ما كان في عظمه ورا بتفائل والله العظيم بقيت بتفائل بالتايتل الصغير مش عارف ليه التراك ده لسه نازل من ساعه لسه فريش حاجه فريش معانا ايه النهارده خشاجي معانا رابر جديد اسمه سعد والتراك اسمه فري دي اول حاجه لو تتجنن تبقى فري تاني حاجه يا ريت تعمل سبسكرايب وتفعل الجرس علشان الحلقات اللي تنزل تجيلك بسرعه ويجيلك نوتيفيكيشن ان في حلقه نزلت عشان انتوا بتتكلمونا كتير على انستجرام وعلى يوتيوب بتقولوا لنا الحلقات ما بتنزلش ليه الحلقات بتنزل بس انت محتاج تفعل الجرس عشان الحاجات تجيلك اول باول الجرس يا زميلي الجرس وما تنساش روح على الانستجرام تعمل فولو عشان في رياكت بينزل على الانستجرام الحاجات اللي عليها كوبي رايت بتنزل على الانستجرام زي تراك دي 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 بتاع جراند توتو والدون بيج وايه تاني وشايفين شايفين ومش شايفين وحاجات كتير بتنزل على الانستجرام فروح بص بص على الانستجرام كده هتلاقي اللينك في الديسكريبشن تحت بص بص على المصادر يلا نخش في التفاصيل نخش في التفاصيل حاجة افرو ميوزك افرو كده حلو شكلها حلو ياه واخا ديرو اللي ديرو غم قديم انا فري باكا داك لي من صغره ما جات حبا فيه واخا ديرو اللي ديرو غنب قديم انا فري يعني انا هكون فري بكل ترحلات انا حر معاك هذا اللي من صغره ما جات تحبا فيه تحبا فيه تحبا فيه تحبا يعني ايه بقى تحبا فيه ما جات تحبا فيه يعني ايه بقى معاك هدك اللي من صغره ما جات تهبه فيه يعني ايه يعني, يعني ما جاش هي دي اللي هترزينا طول الترم ما جاش يعني حاجه عليه ما جاش حاجه الزمن ما جاش عليه حدش الزمن اه ما الزمن ما جاش عليه انا عجبني الكفر جدا الزمن يا زميلي ما جاش عليه واخد ديره اللي ديره بس ما فيش حد الزمن ما جاش عليه ينام النومه اللي انت نايمها دي اتفضل يا بيه اتفضل حلو عجبني الافرو بيت ده ياه واخد ديرو اللي ديرو غم قديم انا فري باكا داك لي من صغره ما جاتش حبا فيه جلاش معنا العقاء رصا كنديره فيه واخي سدو عيني غم قديم نجيبها فيه بس معنا تا حاجه من تحت من غير دير درنا جهدنا كامل ما قنعوش كي غندير وقيل هادشي اللي حطيتو كاع ما ندير ما قنعوش لا كمل التراك وقيل رانتو ما اللي قلتو انا شديد او يلا بوجي قول لي كي جاك هاد الفلو واخا تشوف حياتي ضل معرف انا اللي تفيطو ما غاديش تقدر تعيش غير ختم يوبو ما غاديش تقدر تبيفا خاصك ديبلو ما رفاك انا قلنا ليكم في الاول باللي ما بقينا كنتيقو حتى شي واحد حتى كنسول هادشي كامل درتو بوحدي حيت عارف كاع ما غنعول ما لا البيت جديد جيت سؤال البيت كان افرو بعد كده قلب بيت مختلف وفي موسيقى ورا في موسيقى كده حتى حاجه غتخبك وشي عارف شكون يطول لا لا ما غنديرو حتى شي حاجه سمع الميوزك اللي ورايا كنعرفك اصاحبي انت كتقول لي شي ليكي كلشي كيفكر في حياته وانا باغي غير ليكيد علاش زعما حتى لدابا عاد انفيتيتيني نجي ليكيب واخا ديرو اللي ديرو غم قديم انا فري باقا داك لي من صغرو ما جاتش حبا فيه جلاش معنا العقاء راسها كنديرها فيه واخي سدو عيني غم قديم نجيبها فيه بس معنا حتى حاجه من تحت من غير دير درنا جهدنا كامل ما قنعوش كي غندير وقيل هادشي اللي حطيته كامل ديد قيل رانتو ما اللي قلتو انا شديد اجي قطع لي لساني وكاع ما نخلي البيتي سالي جالس كحسب في كيساني اللي غي قدو باش ينساني واخا بلا ما نديرو راه حتى حاجه راه ما خصاني يلا نوطو وشان امير المقرب يسالي بيتي زوا صماني وانا ولادي باقي ماني الاول كيقلب تاني باغي ولي بحالي فلو عمرو فكاري فراني ياك ما الوالد ميريكاني ياك ما هادشي ديال بلعاني ياك ما ساعه تسطع وتاني ابو الانوار في دماغي دلوقتي صح يا ابن اللعيبه يا ابن اللعيب والله العظيم بالظبط
نفس الستايل نفس الستايل بس صوتي عالي مش بيغالي لا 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 نفس الستايل والله فعلا انا بحب الرايق ده اجي قطع لي لساني وقاع ما نخلي البيتي سالي جالس كحسب في كيساني لغي قدو باش ينساني يا ابن اللعيبه يا ابن اللعيبه فين باولو في شيكاتي فين شيكاتي فين شيكاتي والله العظيم فعلا قريب منه فعلا مش قريب منه ك يعني ان هم قلده بس لا هو الستايل نفسه حلو الستايل اه في عندنا في مصر يعني معاه نفس الستايل ده حقيقي هبقى احط لكم هنا بالارض عن الضرب عايزه كارد طلعت حرب جاب لي ارض كلت ضرب بابلش حجارة ما خصاني يلا نوط وشان ميرا المقر ربي سالي بيتشز وصماني وانا ولادي باقي ماني الاول كي قلبت تاني تاني باغي ولي بحالي فلو عمرو فكاري فراني ياك من والد ميريكاني ياك ما هادشي دير بالعاني ياك ما سات سطع وتاني هو التكنيك اللي قريب من التكنيك اللي قريب من بس حلو جدا مين كمامر كي خلعوا بلا هالوين شحال دارو بيك بغينا قالة ماشي سيلو بيك شحام كيلو فيك خاصنا نطيحو كاع الخملة اللي فيك غاي تشيلو فيك لا طيحشي بدارك راه غاتجي فيك If you know شنو صاري You gonna trust nobody يلا عمرو صاري حتى لو واقفين انا راني خارقين يلا بلدي غادرني وانا ما عنديش كاع انميز الموسيقى غير نحط امي خديرو اللي ديرو ذم قديم انا فيه معك هداك لي مصغرو ما جات حابة فيه جلاش معنا العقاء ارصا كنديرها فيه واخي سدو عيني غم قديمة نجيبها فيه مسمعنا تا حاجة من تحت من غير دير دبنا جاتنا كامل معيني غم قديمة نجيبها فيه مسمعنا تا حاجة من تحت من غير دير دبنا جاتنا كامل ما قنعوش كي غندير وقيلة هالشي اللي حطيتو كامل ديد وقيلة رانتو ما اللي قلتو انا شديد عايز اسمع ابو الانوار دلوقتي سامع ليه والله حاسس عايز اسمع ابو الانوار دلوقتي لا انا عجبني التكنيك انا برضه عجبني التكنيك قوي قوي التكنيك رايق حاجه حلوه حاجه عارف كده بس اه لسه عمال بيحدفك بالطول احنا بنحب الترزيع يا جدع بيخش يرزع لك في الكلام في بعض الحاجات هي محتاجة تتعدل بس البيت مغطى عليها بكتير حلو فشخ حلو والله جدا ده كان في السريع اه هو التراك صغير ورايق وهادي وحلو وجميل قلنا نخش نسمعه كده في السريع بالظبط كده واحنا مش عارفين اصلا هو ايه يعني هو نازل من ساعة واحنا اول مرة نسمع عن ساعة ده احنا لقيناه في الريكومنديشن كده فقلنا يلا بينا نخبطوه اه فمش عارفين بقى قولوا لنا في الكومنت التراك حلو ولا مش حلو ودي كانت حلقه النهارده من برنامجكم بلاك اند وايت كان معاكم دادي شاجي سلام مامركي خلعوا بلا هالوين شحال دارو بيك بغينا قاله ماشي سيلو بيك شحام كيلو فيك خاصنا نطيحو كاع الخمله اللي فيك غايتشيلو فيك لا طيحشي بدارك راه غاتجي فيك